السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں جو دم آپ کے لیے ریکارڈ کرنے لگا ہوں، جو بھی مریض ہے جس قسم کی بھی اس کو روحانی جسمانی بیماری ہے، کینسر ہے، ٹی بی ہے، کوئی مہلک مرض ہے، اور ڈاکٹروں حکیموں سے ادویات لے لے کر وہ تھک گئے ہیں، تو وہ آپ ایسا کریں کہ اپنے پاس پانی رکھیں کسی جگ کے اندر یا کسی کھلی برتن کے اندر، اس کے اندر آپ نے اپنے ہاتھ ڈپ کر لینے ہیں، یعنی ڈبو لینے ہیں، اور یہ تلاوت آپ نے سننی شروع کر دینی ہے۔ اگر آپ کے گھر کے اندر بیماری ہے یا زیادہ افراد بیمار ہے تو پھر آپ نے بڑے سپیکر کے اوپر اس کو لگا کر آپ نے ہر بندے کے آگے ایک ایک جگ پانی والا رکھ لینا ہے، یا کوئی دیگچی وغیرہ رکھ لیں، اس کے اندر پانی ہونا چاہیے، اس کے اندر اپنے دونوں ہاتھ بھگو لینے ہیں اور یہ دم سننا شروع کر دینے ہیں۔ صبح و شام آپ نے اسی ترتیب سے سنا کرنا ہے، 21 دن تک اس کو تواتر کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ اس کے بعد وہ پانی جو ہے اس سے مریض کو نہلانا بھی ہے، چہرے کے اوپر بھی لگانا ہے، جسم کے اوپر بھی لگانا ہے، اور اس پانی کو مریض کو آپ نے پلایا بھی کرنا ہے، کھانے پینے والی چیز کے اندر بھی ڈال دیا کرنا ہے، اور گھر کے اندر بھی آپ نے اس کو دیواروں کے اوپر چھینٹے مار دیا کرنے ہیں، دیوار سے نیچے نہ گرے، دیوار کے اوپر آپ نے اس کو چھینٹے مارنے ہیں صبح شام۔ اور انشاءاللہ جتنی بھی خطرناک قسم کی بیماری ہوگی، چونکہ اکثر بیماریاں جو ہوتی ہیں وہ جناتی ہوتی ہیں، بزرگ فرماتے ہیں کہ 80 سے 90% جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ جناتی ہوتی ہیں، چونکہ جنات جو ہوتے ہیں انسان کے جب جسم کے اندر داخل ہو جاتے ہیں وہ اپنے آپ کو خون کے اندر حلول کر لیتے ہیں، وہ خون کے ساتھ گردش کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ جس اعضاء کو جا کر پکڑ لیتے ہیں وہاں پر بیماری پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، یعنی برین ٹیومر ہو گیا، برین کینسر ہو گیا، یا بریسٹ کینسر ہو گیا، اوورین کینسر ہو گیا، یوٹرس کینسر ہو گیا، یا کوئی اور چیز ہوگی، لنگز ٹیوبرکلوسس ہو گیا، یا کڈنیز کی بیماری ہوگی، لیور کی بیماری ہوگی، ہارٹ کا مسئلہ بن گیا، یہ سبھی اس سے متوقع ہی ہیں، یہ آپ کا سارے کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اس کو پوری توجہ کے ساتھ سننا ہے اور ایسے ہی ترتیب سے سننا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله، حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح، الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله۔ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفي القلوب والذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفي القلوب والذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔ ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضتم فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔
ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف وفي شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ويعز مريض ويشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف وفي شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ويعز مريض ويشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن ويشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمن وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء
ويشفي صدور قوم منهم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم منهم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم منهم وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم ويشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام بحق يشفي صدور قوم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا ويشفي القلوب للذين آمنوا هدى وشفاء
وإذا يا شافي يا كافي يا سلام يا قيش في صدر قوم وشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا يشفي القلوب وللذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام يا قيش في صدور قوم يشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا يشفي القلوب وللذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي يا كافي يا سلام يا قيش في صدور قوم يشفاء لما في صدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضوا يشفي القلوب وللذين آمنوا هدى وشفاء اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.